السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا أبطال؟ عاملين ايه؟ قولولي جاهزين لمغامرة النهاردة؟ يبقى يلا بينا. بعد ما عرفنا يا أبطال في المغامرة اللي فاتت يعني ايه قرية ويعني ايه مدينة وانهم بيكملوا بعض، تعالوا بقى معايا نرجع بالزمن لورا ونعرف مدينتنا كانت عاملة ازاي زمان، ونشوف مع بعض مراحل تطور المدينة اللي احنا عايشين فيها. قولولي بقى يا أبطال، تفتكروا المدن والقرى المصرية زمان في الماضي كانت زي دلوقتي؟ الإجابة هتكون لأ طبعا. ليه؟ لأن زمان كانت المنازل بسيطة جدا، البيوت كانت بسيطة جدا جدا، والطرق كانت ضيقة وغير ممهدة. غير ممهدة يعني مش مستوية ومش متسفلتة زي الطرق دلوقتي، ووسائل المواصلات كانت محدودة. الناس زمان كانوا بيركبوا حصان، حمار، حنطور، عجلة، وكان في قطر اللي هو بيشتغل بالفحم. المهم إن وسائل المواصلات في الماضي زمان كانت محدودة. يبقى قديما لم تكن المدن والقرى المصرية في الماضي كما هي عليه اليوم، يعني زمان مش زي دلوقتي. ازاي؟ فقد كانت قبل سنوات طويلة تضم أول حاجة منازل بسيطة، المنازل بتاعتها بسيطة زي اللي في الصورة دي. الطرق ضيقة وغير ممهدة، ضيقة ومش مستوية ومش متسفلتة زي طرق دلوقتي. ووسائل المواصلات محدودة. يبقى يا أبطال لو سألت سؤال وقلت دلل، لم تكن المدن والقرى المصرية في الماضي أو قديما كما هي عليه اليوم أو كما هي عليه في الوقت الحاضر، هنجاوب وهنقول فاكرين دلل يعني دلل يعني اديني دليل، يعني العبارة دي صح. اثبت لي بقى وهات لي دليل ان العبارة دي صح. يبقى هنقول الدليل اهو، ان المنازل قديما كانت بسيطة والطرق كانت ضيقة وغير ممهدة ووسائل المواصلات محدودة. طب دلوقتي بقى يا أبطال المدن انتوا شايفينها عاملة ازاي؟ هل انتوا شايفينها زي زمان وما حصلش اي تغيير؟ اكيد لا طبعا. المدن دلوقتي اتطورت واتغيرت عن زمان بكتير. ازاي بقى؟ هقول لكم. دلوقتي الأحياء السكنية فيها مباني حديثة. يعني ايه مباني حديثة؟ مباني حديثة يعني في دلوقتي عمارات وأبراج وفلل وفي كومباوند. الحاجات دي ما كانتش موجودة زمان. الطرق دلوقتي بقت ممهدة وواسعة جدا عشان العربيات تمشي عليها. ووسائل المواصلات بقت متنوعة ومتعددة، بقى في دلوقتي عربيات وطيارات وأتوبيسات وقطارات وغيرها من وسائل المواصلات اللي سهل جدا ان احنا نركبها وكمان بتبقى مريحة جدا. يبقى مع مرور الزمن شهدت المدن تطورا كبيرا. أيوة، المدن دلوقتي بقت متطورة عن زمان بكتير، فانتشرت الأحياء السكنية الجديدة اللي فيها بقى؟ شيدت فيها المباني الحديثة وتمهيد الطرق وتوسيعها وتنوع وسائل المواصلات اللي أصبحت أكثر سهولة وراحة. يبقى ممكن يجي ويقولي دلل مع مرور الزمن شهدت المدن تطورا كبيرا. ساعتها هقوله أيوة العبارة دي صح، وأنا هجيب لك الدليل دلوقتي اللي هو بقى؟ هقول حيث شيدت المباني الحديثة وتم تمهيد الطرق وتوسيعها وتنوعت وسائل المواصلات وأصبحت أكثر سهولة وراحة. وزي ما قلت لكم قبل كده، مش مهم الصيغة اللي انت بتكتب بيها الإجابة، المهم ان انت تبقى عارف الإجابة. كده احنا عرفنا المدن والقرى قديما كان شكلها عامل ازاي، وحديثا اللي هو دلوقتي بقى شكلها عامل ازاي. عايزة بقى أقول لكم إن الدولة بتبذل جهود كبيرة لتطوير القرى والمدن المصرية. تعالوا بقى مع بعض نشوف إزاي الدولة بذلت جهود كبيرة لتطوير القرى والمدن. تعالوا الأول نبدأ بالمدن. عملت الدولة عشان تطور المدن؟ أول حاجة عملتها قامت بتحديث شبكات الكهرباء. عارفين الدولة عملت كده ليه؟ علشان الكهرباء تكون قوية والنور ما يقطعش، وتقدر كمان إنها تشغل الأجهزة الحديثة. يبقى كده الدولة عملت حاجة مهمة جدا، وهي هي تحديث شبكات الكهرباء. وتاني حاجة تحسين محطات مياه الشرب. محطات مياه الشرب دي؟ هقول لكم. محطات مياه الشرب دي زي مثلا فلتر كبير قوي ضخم جدا بينظف المية عشان توصل لنا مية نظيفة وما فيهاش تلوث، يعني المية تبقى صالحة للشرب.
يبقى دي حاجة تانية مهمة جدا الدولة عملتها، اللي هي ايه؟ تحسين محطات مياه الشرب. يبقى أول حاجة تحديث شبكات الكهرباء، تاني حاجة تحسين محطات مياه الشرب، تالت حاجة ايه بقى؟ تحسين شبكات الصرف الصحي. ايه بقى شبكات الصرف الصحي دي؟ هقول لكم، دي بتبقى مواسير وانابيب كبيره قوي. بتعمل ايه بقى؟ بتشيل الميه اللي احنا استخدمناها، وطبعا دي بتبقى ميه ملوثه احنا استخدمناها خلاص ونزلت ايه في المجاري. الميه دي بقى بعد كده بيتعمل لها معالجه. ليه؟ عشان نستخدمها بعد كده. هنستخدمها في ايه بقى الميه دي؟ بنستخدمها في حاجات كتير، يعني مثلا الزراعه. يبقى تحسين شبكات الصرف الصحي حاجة مهمة. زي محطة ايه بقى؟ زي محطة الجبل الأصفر. في محطة اسمها محطة الجبل الأصفر، دي بتعمل ايه؟ دي لمعالجة مياه الصرف. موجودة فين؟ موجودة في القليوبية. يبقى محطة الجبل الأصفر دي محطة معمولة ليه؟ لمعالجة مياه الصرف. موجودة فين؟ موجودة في محافظة القليوبية. يبقى دلوقتي أخدنا تحديث شبكات الكهرباء، وتحسين محطات مياه الشرب، وتحسين شبكات الصرف الصحي. حلو قوي. عايزة أقول لكم بقى كمان إن الدولة عملت إزالة للعديد من المناطق العشوائية. بطل منكم يقول لي يعني إيه مناطق عشوائية؟ هقولك، المناطق العشوائية دي بتبقى مناطق اتبنت من غير مهندس، يعني بيبقى فيها بيوت اتبنت من غير مهندسين، بتبقى بيوت عشوائية كده ومش منظمة. الطرق بتبقى ضيقة فيها جدا، الخدمات بتبقى ناقصة وضعيفة جدا جدا جدا. في كتير من المناطق العشوائية دي ما فيهاش كهرباء وما فيهاش مية. تمام؟ طيب الدولة بقى أزالت المناطق العشوائية دي. طب والناس اللي عايشين في المناطق العشوائية دي هيروحوا فين؟ ما هي مش أزالت المناطق العشوائية بس، لأ، ده عملت ايه؟ قامت ببناء مساكن بديلة آمنة ومناسبة عشان الناس دي تقدر تعيش فيها. زي مثلا مشروع إسكان بشائر الخير اللي موجود فين؟ موجود في الإسكندرية. عايزة أقول لكم بقى كمان إن الدولة قامت بإنشاء العديد من المدن الجديدة في المناطق الصحراوية. إحنا عندنا في مصر صحراء كتير، الدولة عملت مدن جديدة في الصحراء دي. عارفين ليه؟ عشان المحافظات والمدن بقت زحمة قوي. طب علشان نقلل الازدحام ده عملنا ايه؟ عملوا مدن جديدة في المناطق الصحراوية. يبقى تم إنشاء العديد من المدن الجديدة في المناطق الصحراوية، يعني في الصحراء. ليه؟ بهدف تقليل الازدحام. تمام كده؟ تمام. دي الجهود اللي الدولة بذلتها علشان تطور المدن. طيب عملت ايه بقى في القرى؟ قامت بتطوير الريف المصري اللي هي القرى المصرية. ازاي؟ عملت ايه؟ من خلال مبادرة حياة كريمة. طبعا كلنا عارفين مبادرة حياة كريمة بتيجي دايما في الإعلانات. مبادرة دي بقى يعني ايه؟ مبادرة دي يعني مثلا فكرة حلوة وكبيرة قوي قررت الحكومة انها تنفذها وتحول الفكرة دي لمشروع يستفيد منه الناس، والمبادرة دي اسمها حياة كريمة. يبقى تطوير الريف المصري اللي هي القرى المصرية من خلال ايه؟ من خلال مبادرة حياة كريمة. تمام. احنا كده يا أبطال عرفنا تطور المساكن والخدمات، وإن الدولة بتبذل جهود كبيرة لتطوير القرى والمدن المصرية. زي إيه؟ زي تحديث شبكات الكهرباء، تحسين محطات مياه الشرب، تحسين شبكات الصرف الصحي، إزالة العديد من المناطق العشوائية مع بناء مساكن بديلة آمنة ومناسبة، وإنشاء العديد من المدن الجديدة في المناطق الصحراوية بهدف تقليل الازدحام، وتطوير الريف المصري اللي هي القرى المصرية من خلال مبادرة اسمها حياة كريمة. سهلة يا أبطال؟ سهلة. أنا عايزة بقى أقول لكم إن في مدن للأسف بتتعرض لأحداث بنضطر إن إحنا بعد كده نعمل لها إعادة بناء. عارفين زي مدينة إيه؟ زي مدينة السويس. ليه؟ إيه اللي حصل في مدينة السويس؟ هقول لكم. زمان في حرب أكتوبر سنة 1973 العدوان الإسرائيلي كان بيحاول يدخل مصر ودخل سيناء، وكان بيحاول يدخل السويس. وللأسف مدينة السويس اتعرضت لأضرار كبيرة جدا واتدمرت مباني كتيرة جدا. ليه؟ بسبب القصف. عارفين يا أبطال يعني إيه قصف؟ قصف يعني صواريخ وقنابل كان بيحدفها العدوان الإسرائيلي وبيطلقها على السويس. بس وقت ما كان العدوان الإسرائيلي بيحاول يقتحم مدينة السويس
كان في مجموعة اسمها المقاومة الشعبية. مين المقاومة الشعبية دول أهالي من السويس قرروا ان هم يتصدوا للعدوان الاسرائيلي ده، سميناهم المقاومة الشعبية. كانوا واقفين لوحدهم؟ لا طبعا، وقف معاهم قوات الجيش والشرطة، والتلاتة دول المقاومة الشعبية وقوات الجيش والشرطة تصدت بشجاعة للعدو الاسرائيلي ومنعته من انه يدخل المدينة ويحتلها وطردته من السويس. لكن يا أبطال زي ما قلنا، نتيجة محاولة إسرائيل إنها تدخل السويس طبعا اتعرضت أجزاء منها لأضرار كبيرة واتدمرت مباني كتير جدا. طيب ايه اللي حصل بقى بعد كده؟ أهالي السويس ما سكتوش، تعاونوا مع بعض لإعادة بناء مدينتهم دي لحد ما رجعت للحياة تاني، عادت نابضة بالحياة من جديد، ومدينة السويس وأهلها بقوا رمز للصمود والتحدي. ممكن يجي يا أبطال سؤال ويقولي ما النتائج المترتبة على محاولات إسرائيل اقتحام السويس 1973؟ قلنا قبل كده ما النتائج المترتبة على، يعني ايه نتيجة اللي حصل، يعني ايه اللي حصل بعد كده، ايه الأحداث اللي حصلت بعد كده. محاولات إسرائيل انها تقتحم السويس ده أدى إلى ايه؟ يعني نتيجته كانت ايه؟ نتيجته كانت حلوة ولا وحشة؟ طبعا نتيجته كانت وحشة، تعرضت أجزاء من مدينة السويس لأضرار كبيرة ودمرت العديد من المباني نتيجة القصف بسبب محاولات العدوان الإسرائيلي دخول مدينة السويس. لكن تصدت المقاومة الشعبية وقوات الجيش والشرطة ببسالة، يعني بشجاعة، للعدو الإسرائيلي ومنعته من دخول المدينة. نقول تاني يا أبطال؟ نقول تاني، بنقول إن أحيانا يتم إعادة بناء بعض المدن نتيجة الأحداث التي تعرضت لها. زي مين؟ زي مدينة السويس. ليه؟ إيه اللي حصل لها؟ العدوان الإسرائيلي كان بيحاول يقتحم مدينة السويس عام 1973. إيه اللي حصل بعد كده؟ تعرضت أجزاء منها لأضرار كبيرة ودمرت العديد من المباني نتيجة القصف. لكن تصدت المقاومة الشعبية وقوات الجيش والشرطة ببسالة للعدو الإسرائيلي ومنعته من دخول المدينة واحتلالها، وتعاون أهالي السويس بعد كده لإعادة بناء مدينتهم حتى عادت نابضة بالحياة من جديد، رمزا للصمود والتحدي. تمام كده يا أبطال؟ سهلة. تعالوا بقى يا أبطال نحل مع بعض شوية أسئلة علشان المعلومات تثبت في دماغنا زي ما تعودنا. ومعانا دلوقتي أسئلة صح أم خطأ. أول سؤال بيقول: تحافظ الدولة على المناطق العشوائية، صح ولا غلط؟ هو احنا أخدنا إن الدولة بتحافظ على المناطق العشوائية؟ الإجابة هتبقى خطأ. هايل، برافو عليكم. احنا أخدنا إن المناطق العشوائية الدولة بتعمل على إزالتها، بتشيلها وبتبني مكانها مساكن آمنة ومناسبة. العبارة اللي بعدها بتقول: نجحت إسرائيل في احتلال السويس في حرب أكتوبر 1973. هل إسرائيل نجحت في الاحتلال ده؟ الإجابة هتبقى خطأ. شطار، برافو عليكم. إسرائيل ما نجحتش، إسرائيل فشلت في احتلال مدينة السويس، لأننا قلنا إن المقاومة الشعبية وقوات الجيش والشرطة تصدت لهذا الاحتلال ومنعته من دخول مدينة السويس. العبارة اللي بعدها بتقول: كانت جميع الطرق في المدن والقرى قديما في مصر ممهدة، صح أم خطأ؟ هل الطرق بتاعت المدن والقرى قديما كانت ممهدة؟ الإجابة هتبقى خطأ. أيوة كده، برافو عليكم، لأننا قلنا إن المدن والقرى قديما كانت الطرق غير ممهدة، يعني غير مستوية وكانت ضيقة، إنما حديثا يعني في الوقت الحاضر لا، واسعة وممهدة. تمام كده يا أبطال؟ تمام. أنا عارفة دلوقتي إن انتوا تعبتوا، ناخد استراحة صغيرة نقوم نفك عضلاتنا ونرجع نكمل مغامرتنا. الحمد لله على السلامة يا أبطال، يلا بينا نكمل مغامرتنا. هنتكلم بقى دلوقتي مع بعض عن وسائل المواصلات زمان كانت عاملة ازاي. زمان كانت المواصلات محدودة جدا وبطيئة، لكن دلوقتي الطرق ممهدة وواسعة، فوسائل المواصلات بقت سريعة ومتطورة عن زمان بكتير. أحب أقول لكم إن مصر من 2014 بقى فيها تطور ملحوظ في الطرق ووسائل المواصلات. ليه؟ ايه التطورات اللي حصلت؟ يعني انا هقول لكم ايه التطورات اللي حصلت. تم توسعة شبكات الطرق وانشاء الكباري والانفاق الجديدة.
شبكات الطرق بقت أوسع، وبقى عندنا كباري وأنفاق جديدة. أنفاق دي بتبقى طرق تحت الأرض، طريق كده كبير بيبقى تحت الأرض بتمشي فيه العربيات زي الصورة اللي قدامكم دي. والكباري طبعا انتوا عارفينها برضو زي الصورة دي. يبقى أول حاجة توسعة شبكات الطرق وإنشاء الكباري والأنفاق الجديدة. تاني حاجة بقى إنشاء المحاور زي محور رود الفرج. عارفين يعني ايه محور؟ محور ده بيبقى طريق سريع جدا وكبير جدا، اكبر من الكوبري بكتير. هو بيبقى عبارة عن مجموعة كبيرة وكتير كده من الكباري بتربط المدن ببعض، عشان لو عايزين نسافر من مدينة لمدينة يبقى الموضوع اسهل واسرع. طيب قلنا محور زي ايه؟ زي محور رود الفرج، ومحور مشهور جدا وصورته قدامكم اهي. طب عارفين ليه احنا عملنا شبكات طرق وكباري وأنفاق جديدة ومحاور؟ ليه كل الحاجات دي؟ هقول لكم لتخفيف الازدحام المروري. لما الطرق تبقى محدودة وكمان تبقى ضيقة، العربيات كتير ووسائل المواصلات بقت كتير، فهيحصل ازدحام مروري. فعملنا ايه؟ وسعنا الطرق، عملنا كباري، عملنا أنفاق، وعملنا محاور زي محور رود الفرج. حلو قوي ده بالنسبة للطرق. طب وسائل المواصلات اتطورت ازاي؟ هقول لكم تم إدخال وسائل مواصلات متطورة بتجمع بين يعني فيها سرعة وكفاءة وأمان وعدم الإضرار بالبيئة. يبقى وسائل المواصلات المتطورة بتجمع بين يعني تتميز بيه، يعني من مميزاتها السرعة والكفاءة والأمان وعدم الإضرار بالبيئة. طب زي إيه؟ زي مترو الأنفاق، زي القطار الكهربائي، زي الأتوبيس الترددي. واللي ما يعرفش شكلهم الصور بتاعتهم قدامكم أهي. واحب اقول لكم ان مترو الانفاق ده بيربط ما بين القاهرة والجيزة والقليوبية، القاهرة والجيزة والقليوبية، والثلاث محافظات دول اسمهم القاهرة الكبرى. طيب يا ابطال، لو جه وقال لي دلل شهدت مصر منذ عام 2014 تطورا ملحوظا في الطرق ووسائل المواصلات، ساعتها هقول له ايه؟ هقول له الدليل حيث تم توسعة شبكات الطرق وإنشاء الكباري والأنفاق الجديدة. تاني حاجة إنشاء المحاور مثل محور رود الفرج. تالت حاجة إدخال وسائل المواصلات المتطورة التي تنقل ملايين المصريين يوميا وتجمع بين السرعة والكفاءة والأمان وعدم الإضرار بالبيئة. زي إيه؟ زي مترو الأنفاق والقطار الكهربائي والأتوبيس الترددي. تمام يا أبطال؟ تمام. طب لو جه وقال لي بما تفسر تم توسعة شبكات الطرق وإنشاء الكباري والأنفاق الجديدة والمحاور، بما تفسر يعني ليه احنا عملنا الحاجات دي كلها؟ لتخفيف الازدحام المروري. وقلنا ان الازدحام المروري ده هو ان الطرق واقفة بسبب زحمة العربيات، وعشان الطرق ما تقفش فوسعنا شبكات الطرق والكباري والأنفاق الجديدة وعملنا محاور. عايزة بقى يا أبطال أقول لكم على أجمل وأسهل وسيلة مواصلات، وهي العجلة اللي هي الدراجة. المصريين كانوا بيستخدموا الدراجات زمان عشان يروحوا السوق والشغل، لأنها وسيلة سهلة وممتعة وكمان رياضية، يعني مفيدة للصحة وللجسم. بس مع الوقت قل استخدامها والناس بقوا بيعتمدوا أكتر على العربيات. بس احنا بقى عايزين نشجع الناس إن هم يبدأوا يركبوا العجل تاني. يبقى الدراجات وسيلة مواصلات نموذجية. استخدم المصريون منذ زمن قريب الدراجات للذهاب إلى السوق والعمل لأنها وسيلة سهلة وممتعة. مع مرور الوقت قل استخدامها وازداد الاعتماد على السيارات. حلو قوي. ليه بقى عايزين نرجع نركب الدراجات تاني؟ وليه الدراجات مواصلات نموذجية؟ هقول لكم لأنها أول حاجة لا تسبب تلوث للبيئة. تاني حاجة إنها بتحافظ على الصحة وبتقوي العضلات، ما احنا قلنا إن ركوب الدراجات دي إيه؟ رياضة. تالت حاجة بتعمل على تقليل الازدحام المروري لأن حجمها صغير بتعدي من أي حتة، يعني مش محتاجة طرق واسعة ولا مساحات كبيرة علشان تمشي فيها. رابع حاجة اقتصادية وغير مكلفة، هي أرخص من العربيات بكتير ومش بتحتاج كل شوية بنزين. يبقى لو جه وقال لي بما تفسر الدراجة وسيلة مواصلات نموذجية، أو دلل الدراجة وسيلة مواصلات نموذجية، أو بما تفسر يجب تشجيع الجميع على ركوب الدراجات. الأسئلة دي إجابتها واحدة، اللي هي إيه؟ أول حاجة لأن الدراجات لا تسبب تلوث للبيئة. تاني حاجة تحافظ على الصحة وتقوي العضلات.
تالت حاجة تحافظ في تقليل الازدحام المروري. رابع حاجة اقتصادية وغير مكلفة. سهلة يا أبطال؟ سهلة. عايزة بقى أتكلم معاكم عن الأجهزة والأدوات اللي كنا بنستخدمها زمان في حياتنا. زمان يعني قديما كان الناس بتعتمد على أدوات بسيطة وتقليدية في أعمالهم المهنية والمنزلية. زي إيه مثلا؟ زي مصباح الكيروسين، شكله زي الصورة اللي قدامكم دي. والكيروسين ده هو الزيت اللي بيتحط جوه المصباح ده علشان ينور. يبقى مصباح الكيروسين ده أداة قديمة كانوا بيستخدموها زمان في المنازل علشان تنور لهم. وزمان كمان كان في غسالات وتلاجات قديمة، وكان في الهواتف الأرضية. ما كانش عندهم زمان موبايلات زي دلوقتي. يبقى قديما كان السكان في الماضي يعتمدون على أدوات بسيطة وتقليدية في أعمالهم المنزلية والمهنية، يعني في البيت والشغل. زي إيه؟ زي مصباح الكيروسين والغسالات والتلاجات القديمة والهواتف الأرضية. طب دلوقتي في الوقت الحاضر يعني حديثا، طبعا بقت التكنولوجيا جزء لا يتجزأ من حياتنا. احنا بقينا بنعتمد على الكهرباء في معظم الأنشطة اليومية، زي مثلا المصابيح الكهربائية اللي بنستخدمها دلوقتي. وفي كمان مصابيح بتشتغل بالتحكم عن بعد بالريموت، أو في كمان بأوامر من على الموبايل. وعندنا دلوقتي الغسالات الحديثة اللي فيها برامج كتير وبتغسل وبتنشف وبتعمل كل حاجة، والتلاجات الجديدة، وطبعا الهواتف المحمولة اللي هي الموبايلات، والساعات الذكية اللي متصلة بالموبايلات بتاعتنا. الأجهزة والأدوات الحديثة والتكنولوجيا الحديثة دي كلها ساعدتنا في إن حياتنا تبقى أسهل وننجز أعمالنا أسرع. يبقى ساهمت هذه الأجهزة والتكنولوجيا الحديثة في إيه؟ في تسهيل الحياة وتسريع إنجاز الأعمال. اللي كنا بنعمله في ساعة بقينا بنعمله في 5 دقايق. يبقى احنا كده عرفنا ان الأجهزة والأدوات اتطورت كتير عن زمان. قديما كان السكان بيعتمدوا على أدوات بسيطة وتقليدية، زي ايه؟ زي مصباح كيروسين وغسالات وتلاجات قديمة والهواتف الأرضية. لكن حديثا أصبحت التكنولوجيا جزء لا يتجزأ من حياتنا، حيث نعتمد على الكهرباء في معظم الأنشطة اليومية. وبنستخدم أجهزة حديثة زي إيه؟ زي المصابيح الكهربائية، وفي كمان مصابيح تعمل بالتحكم عن بعد، وغسالات وتلاجات حديثة، والهواتف المحمولة والساعات الذكية المتصلة بها. وقلنا إن ساهمت هذه الأجهزة والتكنولوجيا الحديثة، ساهمت يعني ساعدت، يعني عملت على تسهيل الحياة وتسريع إنجاز الأعمال. تمام يا أبطال؟ تمام. أنا عايزة بقى أعلمكم حاجة مهمة جدا، إن كل حاجة في حياتنا سلاح ذو حدين. زي ما فيها الحلو فيها الوحش. يعني تطور مدينتنا أدى إلى نتائج متعددة، فيها آثار إيجابية وفيها تحديات، يعني آثار سلبية أو شوية مشاكل. الآثار الإيجابية يعني حاجات حلوة، زي إيه؟ زي تحسين مستوى حياة السكان، يعني حياتنا بقت أسهل وأحسن وكمان أكثر راحة. وتاني حاجة توافر فرص عمل جديدة. إزاي بقى؟ هقول لكم. المدن الجديدة بتبقى محتاجة عمال ومهندسين ودكاترة ومهن تانية كتير جدا، يبقى توفر فرص عمل. والمصانع اللي بتصنع لنا الأجهزة الحديثة دي طبعا بتبقى محتاجة برضو عمال ومهندسين، يبقى بتوفر فرص عمل. يبقى تطور مدينتنا ليه آثار إيجابية، زي إيه؟ زي تحسن مستوى حياة السكان وتوافر فرص عمل جديدة. طيب إيه بقى التحديات أو المشكلات اللي ممكن تكون حصلت؟ أول حاجة ارتفاع بعض تكاليف المعيشة، يعني الدنيا غليت، في حاجات كتير أسعارها ارتفعت. وتاني حاجة ارتفاع معدلات التلوث، لأن الأنشطة كل ما بتكتر كل ما التلوث بيكبر. زي مثلا العربيات بتكتر، المصانع بتكتر، فالتلوث بيزيد. يبقى احنا كده عرفنا الآثار الإيجابية والتحديات. يبقى لو جه وقال لي ما النتائج المترتبة على تطور مدينتنا، قلنا النتائج المترتبة على يعني ده أدى إلى إيه؟ يعني إيه اللي حصل لما مدينتنا اتطورت؟ ساعتها هقول له والله في حاجات حلوة حصلت وفي حاجات وحشة حصلت. يبقى هقول له ايه؟ أدى تطور المدن إلى نتائج متعددة، فهناك آثار إيجابية زي ايه؟ 1. تحسن مستوى حياة السكان. 2. توافر فرص عمل جديدة. وهناك أيضا تحديات أو آثار سلبية، أو ممكن أقول برضو مشاكل، زي إيه؟ زي ارتفاع بعض تكاليف المعيشة. تاني حاجة ارتفاع معدلات التلوث. بطل منكم يقولي طب وإيه العمل؟ هنسيب المشاكل دي كده؟
ساعتها هقولك لأ طبعا، لازم نعمل توازن بين المزايا أو الإيجابيات اللي احنا قلناها والتحديات. يعني ايه نعمل توازن؟ نعمل توازن يعني نستفيد من المزايا وكمان نزودها، ونحاول نقضي على العيوب دي ونلاقي لها حل. هنلاقي لها حل ازاي؟ يعني مثلا احنا عملنا مصانع وطرق ومدن، في المقابل لازم نعمل شجر وزرع كتير وحدائق كتير. يبقى احنا كده مسكنا العصاية من النص، عملنا مصانع وطرق ومدن جديدة وطورنا من نفسنا، وفي نفس الوقت حافظنا على البيئة وعلى صحة السكان في نفس الوقت. يبقى تحقيق التوازن بين مزايا التطوير وتحدياته ده أمر ضروري ومهم. طب ليه بقى؟ لضمان جودة الحياة. يعني إيه ضمان جودة الحياة؟ يعني يبقى في صحة، في راحة، في أمان، نعيش حياة أحسن، هي دي جودة الحياة. يبقى لضمان جودة الحياة. يبقى ممكن يجوا يقولي بما تفسر تحقيق التوازن بين مزايا التطور وتحدياته يعد أمرا مهما. ليه مهم؟ لضمان جودة الحياة، عشان حياتنا تبقى أحسن. سهلة يا أبطال؟ سهلة. تعالوا بقى نحل شوية أسئلة. اختر الإجابة الصحيحة. أول سؤال، يخدم مشروع مترو الأنفاق مدينة إيه؟ السويس ولا دمياط ولا القاهرة ولا المنيا؟ احنا قلنا مترو الأنفاق موجود فين؟ احنا قلنا انه موجود في القاهرة الكبرى، اللي هي عبارة عن ايه؟ محافظة القاهرة، محافظة الجيزة، محافظة القليوبية. شطار، برافو عليك، والإجابة هتبقى القاهرة. السؤال التاني، تعد الدراجات من وسائل المواصلات المكلفة ماديا ولا المسببة للازدحام المروري ولا الملوثة للبيئة ولا المفيدة لصحة الإنسان؟ الدراجات أي واحدة في دول؟ هايل، شطار، برافو عليكم، مفيدة لصحة الإنسان، ده احنا قلنا رياضة. تالت حاجة، ساهمت الأجهزة الحديثة في بطء الإنجاز ولا زيادة المشكلات ولا تعطيل التقدم ولا تسهيل الحياة؟ الأجهزة الحديثة. ساهمت يعني ساعدت، يعني عملت على إيه؟ هايل يا أبطال، برافو عليكم، تسهيل الحياة. احنا قلنا ان الأجهزة الحديثة والتكنولوجيا ساعدت على تسهيل الحياة وتسريع إنجاز الأعمال. الحمد لله يا أبطال، احنا كده خلصنا مغامرة النهاردة على خير. عايزة أقول لكم إن إحنا إن شاء الله هنحل مع بعض أسئلة التقييمات الخاصة بالدرس. وطبعا يا أبطال لو عايزين تسألوني أي سؤال تقدروا تتواصلوا معايا على الفيسبوك وعلى الواتس. ولو عجبكم الفيديو يا أبطال اعملوا لايك واشتركوا في القناة. كانت معاكم ميس نادين، أشوفكم على خير إن شاء الله في مغامرة جديدة. مع السلامة يا أبطال.